يوم، يوم، يوم. وقز القرض، شو تريد؟ ما جاي تشوفني جاي اصلح بالاوراق؟ ابويا وين؟ مطمور نايم، شو تريد منه؟ صوتك. هذا منو مطمور؟ انتقي الفاظك يا مربية الاجيال. صفر. لا حول ولا قوة الا بالله. وانت جاي تسوي هنا لك ارعن؟ يابا دا اريد اشوف ال final مال دوري الابطال. وانت ما فكرت تصير بطل وتقرا لل final مالتك مو؟ يابا والله كنت اقرا اليوم كله، بس هسه دا اخذ rest. تاخذ rest؟ لك انا من كنت بقدك كنت اطلع الصبح اشتغل عماله والكتاب بيدي، لا والعصر اطلع اشتغل بدكان ابويا والكتاب بيدي، وفوق هذا كله كنت اقرا على ضوء القمر على السطح بالليل. هسه عوفك مني، هسه هاي اختك خطيه 24 ساعة عينها بالكتاب، ما تغار منها؟ جول! هذا القائد اللي بالتاريخ قال وفعل، قال وفعل.